السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه واخباركم ايه؟ اتمنى ان قناتي تعجبكم ومحتواي يعجبكم، واتمنى تدعموني باشتراككم للقناه بتاعتي. قناه هبه ابو سليم للطبخ طبعا على قد الايد. بصوا بقى، احنا النهارده هنعمل اكله سهله وبسيطه جدا وكلها في حله واحده، من غير ما تعملي بقى مواعين كتير وتعملي ايه مبهدله في المطبخ بقى ومواعين وتشيلي هم غسيل المواعين والحوارات دي. بصي يا حلوه، احنا كده نزلنا بمعلقه سمنه ومعلقتين من الزيت، ونزلنا كمان معاهم بحبتين من الحبهان، ورقتين من اللورا، ومعلقه من الكركم على الكاري، وتحمصيهم كده مع الزيت والسمنه لحد ما تطلع الريحه الحلوه بتاعتهم. بعد كده بكون انا مقطعه فرخه، لو هي كبيره بتقطعيها 8 قطع، لو هي وسط خليها 6 قطع كفايه. تمام. ننزل بقى بالفراخ كده زي ما انتم شايفين على الايه، على التوابل اللي احنا حطيناها الحلوه دي، لغايه ما ايه تاخد لون. تمام، نسيبها تاخد لون كده من دقيقتين ولا حاجه، نديها رشه ملح ورشه فلفل اسمر، لو عندك جوز الطيب ماشي، ما عندكيش خلاص. طبعا التوابل بتاعه الرز البسمتي والكبسه، معنا مرقه من الماجي كمان. تمام، زي ما انتم شايفين كده. الريحه طبعا مش قادره اقول لكم الريحه عامله ازاي. هنا ده توم باودر وبصل باودر. ماشي، اي توابل بقى حابه تضيفيها انت للرز البسمتي او الكبسه او اليخني او حسب ما بتسموا الاكله دي عندكم، براحتك بقى. انا دلوقتي ايه هقلب الفراخ على اليمه التانية عشان ياخد لون. طبعا احنا بنسوي الفراخ 3/4 سوا لوحدها كده مع التوابل ومع الحاجات اللي احنا بنحطها لها دي. تمام. بصوا زي ما انتم شايفين كده اهو، نبتدي احنا نقلب بقى ايه الفراخ كده ايه كلها تاخد لون بس كده من لمتين، وبعدين بنضيف لها بقيه المكونات بتاعتنا عشان ايه نسيبها تستوي كده 3/4 سوا مع بعضها، وبعدين بنضيف لها الرز البسمتي بتاعنا الجميل. بصوا ما شاء الله يعني، والله الريحه قلبه منوره ما شاء الله يعني. دي بصله او بصلتين صغيرين مقطعين جوليان او شرايح صغيره كده، ننزل بيهم برضو على الفراخ. هنسيبها برضو ايه مدة دقيقتين كده على النار، بس نغطي عليها دقيقة كده او دقيقتين. وبعد كده بنزل بايه، بكون محضرة طماطم متقطعة مكعبات صغيرة وفلفل اخضر برضو. تمام، هنزل برضو بيهم دلوقتي. هسيب كل المكونات ديت تاخد وتدي مع بعضها لمدة 10 دقايق كده على النار، على نار هادية، ما تكونش النار. انا جايه لك اهو يا احمد. بصوا زي ما انتم شايفين كده، طب انا بسم الله جايه ما لك. شاء